راني نوجد، حندير معاكم باربيكيو. شوفوا هنا مازال ما بديتش، بصح دوك تشوفوا وين حندير. عندنا سكنان نسكنو logement، الا اننا نقدروا نديروا ال barbecue، pourquoi non، حنا تاني نديروا باربيكيو. دوك نوريكم في البالكون تاعي راني نخدم ندير في الباربيكيو. شوفوا ها راني ندير في الباربيكيو، هاوليك la fumée راهي خرجت لي، وهاي لك la viande، هاي لك اللحم راني نخدم. هنا قليت les frites، وهنا قطعت الخبز. شوفوا الخبز شحال جا éponge، نقول لكم éponge éponge. شوفوا éponge تاع الصح، éponge باش يديروا les sandwichs. هاكو تعرفوا بلي الباربيكيو ما لازملوش tablette، ولا كاين اللي يحبوا ساندويتش، كاين اللي يحب assiette. و comme عندي اليوم les invités درت لهم ال barbecue. دوك نزيد نوري لكم كيفاش راني ندير فيه. هاني شوفوا في البالكون راني ندير في الباربيكيو كما قلت لكم، même عندنا appartement نقدروا نديروا الباربيكيو. هذه هي. شوفوا كما قلت لكم، شوفوا عندي غير بالكون، شوفوا دوك تشوفوا، ودرت باربيكيو، ودرت هذه jetable، la barbecue jetable. وكما تعرفوا الشوا ما لازمش نحطوه في الطابله ونقعدوا نستناو. راني ندير لكم هكذا، ودوك ندير تاعي ساندويتش تاعي في الخبز المطلوع اللي درته ونوريكم. هاوليك شوفوا الشوا الخبز مطلوع، قلت لكم éponge، ونقول لكم سمحوا لي ولا شهيتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في موعد، نضرب لكم موعد واحد اخر. ديروا لي غير j'aime وبقى على خير.